اليوم الدراري غنأكد لكم باللي خويا قطبي مزيت. يلا الدراري، دابا خويا راه لاعب ranked، غندخلوا نشوفوا واش مزيت ولا لا. يلا يلا معايا وشوفوا، خويا راه 100% غتلقاوه لاعب AWM وغيجيب بها ال one tap. يلا الا وصلتوا حتى لهنا ما تنساوش like و subscribe، ويلا نكملوا الفيديو. دراري راه لاعب Conti، شي قلت لكم الدراري راه غيلعب AWM، هو دابا تلقاه كيقلب على ال AWM الكبيره، ديما هو تيلعبها بال AWM. ها نتوما الدراري دابا قدامو ال squad، ما عرفتش غيدير معاهم، راه همايا ناري على one tap عطاهم. يلا نوض اخويا، نوض نوض، يلا قطبي صدمني في هاد ال rank، يلا صدمني. يلا وكنتمنى دير لينا شي لقطة واعرة من عندك في هاد ال rank. يلا شوفوا دابا الدراري تلقاو كيقلب على ال AWM، راه هو راه هو راه هو يقضي عليه. يلا سربي، برافو عليك، GG عليك. تا خويا كياخذ ال AWM هكاك، واو كي داير ليه، ويلي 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 ويلي، ناري one tap اسطورية هادي اللي عطاهم. ناري هاد المسخوط هاد خويا مزيز غادي باني ليا ال compte ديالي، ما خصنيش واقيلا نبقى نخليه يلعب بال compte ديالي. كيخدم الزيت بزاف. شنو بان لكم الدراري؟ قولوا لي في التعاليق واش كيخدم الزيت ولا لا. يلا الدراري هذا الفيديو بغيتو يتفرقع بالتعاليق واللايكات، واللي ما مشتركش يشترك. هكا نقلب لكم على فيديوهات زوينين، ماشي كنقلب لكم على فيديوهات، يعني كنفكر كنحاول نقلب على افكار زوينة كنديرها لكم فيديو. نتوما شتي اش قلت لكم، ها هو قاصد المستودع، شتي اش قلت لكم، كنعيق به خويا وانا عارفاه. ها نتوما غادي يهز معاه منو غير ال AWM فقط، شفتوا شحال تعطيو. ها شتي اش قلت لكم، راني حافظه ما شافهاش الدراري. هي هي شوفوا الدراري من الاخر ال rank ديالو ديال قطبي صافي، شي لقطة تكون واعرة. ها نتوما الدراري دابا عندو 4 الكيلات. ايوا كنتمناو الكيلات اللي جايين كلهم يكونوا one tap بال AWM. ما عرفتش واش غيقدر عليها ولا لا، واش غيكون قطبي قد التحدي ولا لا. شوفوا دابا راه تلقاو ال squad اللي معاه راه لاعبين عليه باش يجيب الكيلات اللي باقيين. ناري طرح سخون هذا، طاح معاهم. يلا يلا متعنا بهاد اللقطة. يلا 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 قطبي، يلا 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 يلا، هاد اللقطة باش تدوز ممتعة. يلا دوز اوعر لقطة في الفيديو. يلا يا قطبي، يلا يا قطبي امتعنا. امتعنا هيا يا قطبي، امتعنا هيا يا قطبي. شوفوا ما تطمئنوش، ديما مورا الهدوء كتكون واحد العاصفة معجعجه. هاي صبروا غادي غيعطينا شي لقطة اسطورية هو وال squad ديالو، ولكن انا تيبالي ولا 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 على لقطة. شاش قلت لكم، GG عليك. ويلي ويلي عاوتاني دراري جاب جوج one tap في خطره وحده. يلا عاود عاود قطبي، عاود شي لقطة اخرى عاوتاني. شي الدراري اش قلت لكم، ها هو طيحهم بجوجهم one tap. انا عارفه خويا غيكون مزيت. وتا ال squad اللي معاه كيتسناو يجيب لهم booyah، يعني معولين عليه. ها هما دابا قدامو جوج. يا خويا ضيع، خصو يدخل العالمية. ويلي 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 كي داير ليهم. GG عليك. يلا الا متبعانا شي بطوله. ها هو واحد اللاعب تبارك الله عليه يجيب لكم البطولة دغيا، والله الا نضمنوا لكم، والله لاعب اسطوري من ناحية الذكاء، من ناحية الافكار، من ناحية كيفاش كيجيب ال one tap. يلا شي بطوله تكون متبعة la chaîne ديال ياسمينه. ها هو واحد الموهبة غير ضائعة. هو التيك توك ديالي غنحطو لكم في الفيديو، تواصلوا معنا، راه تبارك الله غتربحوا واحد اللاعب اسطوري. شوفوا الدراري، ها هو قدامه squad، شوف اش غيدير ليهم. يلا قطبي، يلا فرجنا. ويلي ويلي ويلي، طاح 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 طاح. شوفوا دابا صافي ملي مشى قطبي غيموتوا دابا حتى هما، عقاش كانوا معولين عليه هو يجيب ال booyah. ها انت اش قلت لكم، شتي شو الدراري، قطبي دار واحد الطرح واعر ولكن في الاخر طاح. يلا الدراري الا وصلتوا حتى لهنا ما تنساوش like و subscribe، وهبطوا التعاليق وقولوا لي كيف جاكم الطرح اللي لعب قطبي. وإلا وصل هذا الفيديو 1000 like، تسناو واحد ال room غيكون 1 vs 1 انا وقطبي، هاد ال room اللي ما عمرها ما دارت. وتهلاو.